هنعمل مع بعض النهاردة الباونتي بطريقتين، والطريقتين أبسط من بعض وسهلين جدا وبمكونات بسيطة جدا. الطريقة الأولى هستخدم فيها حليب مكثف محلى، والطريقة التانية مش هستخدمه علشان لو مش متوفر هعلمكم كمان ازاي نعمله صحي. أول طريقة استخدمت كوبايتين من جوز الهند المبشور الناعم، حطيت عليهم كوباية إلا ربع من الحليب المكثف المحلى. بعد كده هبتدي اخلطهم كويس قوي مع بعض لغايه لما يندمجوا. انصحكم انكم تستخدموا سباتيولا في المرحله دي علشان ما يلزقش جامد في ايديكم. بعد ما يندمجوا كويس جدا مع بعض وتحسوا انه اتشربوا، بعد كده هبتدي اخد بالمعلقه بايديا وهبتدي اكوره واعمله الشكل التقليدي بتاع باونتي. تقدروا تعملوه الشكل بتاع باونتي التقليدي اللي هو زي ده، وتقدروا تعملوه دواير، او لو عندكم القوالب السيليكون تقدروا تحطوا فيها ويطلع لكم الشكل مظبوط جدا. انا حبيت الحجم ده جدا. الحجم ده كان تقريبا حوالي 25 جرام، بيبقى مناسب جدا لاني بحس انه يعني مناسب للاستخدام مره واحده، تاكلوها مره واحده ما يبقاش متبقي منها حاجه او تبقى صغيره زياده عن اللزوم. بعد ما بخلص الكمية كلها بتاعتي بالشكل ده لازم احطها في التلاجة او الفريزر. في التلاجة لمدة ساعة او الفريزر لمدة نص ساعة. في الفترة دي هبتدي اسيح الشوكولاتة. انا جبت شوكولاتة بحليب اي نوع بتحبوه. وبعد كده ابتديت احطها على مية سخنة، وهبتدي اقلب فيها لغاية لما الشوكولاتة تسيح. نصيحة حاولوا تقطعوا شوكولاتة صغير علشان تسيح معاكم بسرعة وبسهولة. ممكن كمان تسيحوها في الميكرويف 20 ثانية 20 ثانية لغاية لما تسيح. هنا حطيت معلقة من الزيت على الشوكولاتة علشان تديها نعومة اكتر وتديها لمعة حلوة كده، وتبقى في الاخر عندي طرية وجميلة. هبتدي اقلبهم مع بعض. بعد كده بعد مرور ساعة، حطيتهم ساعة في التلاجة، خدت قطع الباونتي وابتديت اغطسها في الشوكولاتة كده، واشيل كل الشوكولاتة الزيادة، لان خلي بالكم بتبقى واخدة شوكولاتة كتير قوي، فتشيلوا الشوكولاتات الزيادة اللي فيها. وبعد كده حطيتها على ورقة زبدة علشان لما اجي اطلعها بعد ما تنشف تبقى سهلة عليا بظهر السكينة. وحاولت اعمل الشكل بتاع باونتي. وهنا هاخد واحدة تانية عشان اوريها لكم. بقلبها كويس، احطها، وبظهر السكينة برضو نفس الكلام. هبتدي اعمل الشكل بتاع باونتي بالشكل ده. بسيطة جدا، مش بتاخد اي وقت خالص. خلصت الكمية، حطها في التلاجة يا دوب نص ساعة مثلا، لغاية لما الشوكولاتة والطبقة الخارجية بتاعتها من بره تبتدي تنشف وتبقى عندكم جاهزة احلى باونتي. عايزة اقول لكم طعمها قيم جدا جدا واحلى من الجاهزة. لان لو خدتوا بالكم الجاهزة انا بصيت في مكوناتها لقيت ان هي معمولة من الجلوكوز، ما فيهاش اي حاجة قيمة. لكن دي معمولة بالحليب المكثف المحلى. عايزة اقول لكم طعمها احلى من الجاهزة بكتير. طعمها فعلا جميل جدا، مش بتاخد اي مجهود، وطبعا بتوفر كتير جدا عن الجاهزة. نيجي هنا للطريقة التانية. في اي حاجة على النار حطيت فيها نص كوباية لبن، وحطيت فيها مكعب زبدة صغير، ده اختياري، لو مش متوفرة مش لازم. بعد كده حطيت كوباية من جوز الهند المبشور. يعني دايما احفظوها كده، الحليب نص كمية جوز الهند. هبتدي اخلي الحرارة هادية لغاية لما جوز الهند يتشرب تماما. بعد كده نقلته في بول علشان يبرد. وبعد كده بعد ما برد حطيت عليه حوالي معلقتين من العسل. لو انتوا مش عايزين تستخدموا عسل والحليب وهو على النار، تقدروا تحطوا معاه ربع كوباية من السكر لغاية لما السكر يدوب. وبعد كده تحطوا جوز الهند. بعد ما خلصته واندمج مع بعض، بعد كده حطيته في قالب. حطوه في اي قالب، انا فضلت اني احطه في قالب بلاستيك علشان اقدر اطلعه منه بسهولة. ممكن تحطوه في اي قالب مناسب ليكم. بعد كده غطيته وهشيله في الفريزر لمدة ساعة. مهم ان ده يتجمد لمدة ساعة. بعد ما مرت ساعة والجوز الهند عندي اتجمد وبقى كويس جدا، هطلعه من القالب بتاعي بسهولة. وبعد كده هبتدي قطعوه برضو يعني على حجم القطع المناسبة اللي انتوا عايزينها في المرة. انا كنت حاسة ان الحجم ده مناسب للمرة الواحدة. قطعتها كده بالشكل ده، وهتتقطع معاكم بمنتهى السهولة. وده تقريبا كان حجمها. جبت هنا دارك شوكليت بما ان الوصفة التانية كلها صحية، وابتديت اعملها كده. ممكن تغطسوها في الشوكليت زي ما عملنا في المرة اللي فاتت، وممكن بالمعلقة كده تبتدوا تحطوا عليها الشوكليت. هتخلص معاكم بسهولة جدا. برضو نفس الكلام، خلصوا الكمية حطوها في التلاجة لغاية لما تتماسك، وهتبقى جاهزة عندكم. عايزة اقول لكم الطريقة التانية هي صحية وحلوة جدا، طعمها حلو جدا جدا. برضو شايفين من جوه شكلها عامل ازاي، حلوة جدا ومناسبة جدا للأطفال.
يبقوا بياكلوا حاجة صحية من غير أي تأنيب ضمير، مناسبة طبعا للكبار، مناسبة للدايت، مناسبة للصحة العامة، مناسبة يعني لكل حاجة. حلوة جدا. أنا كنت معاكم ليليان، أتمنى لو أول مرة تشوفوني تعملوا سبسكرايب للقناة وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك وشير للفيديو ده. شكرا.